أنا مش جاية أخوفكم، ولكن دايما بقول خلينا نحذر، لأن كتير بيسألوني بيقولوا لي هو أنا عندي قرين؟ طيب خلينا نتفق إن كل إنسان بيتولد معاه قرين. طب هل القرين ده حد كويس ولا وحش؟ للأسف هو شيطان وحش. ليه؟ هو الحاجة السيئة اللي في حياتنا، هو الوسواس اللي دايما يوسوس لنا بالشيء الغلط، هو اللي بيبقى عارف أخبارنا. هم اللي بيستخدموه السحرة اما يحبوا يعرفوا حاجة عن إنسان، بيسخروا جن يتفاهم مع القرين ويتصاحبوا. بس تفتكروا القرين بيستجيب للجن القوي. بيعرفوا حالك، بيعرفوا حالك، ولكن مش بيعرفوا المستقبل، بس بيعرفوا بتحب ايه، بتكره ايه، بتعمل ايه، عادتك ايه. وده مدخل الجن للسحر، وممكن يفتح له بوابات طاقتك. يعني ايه؟ عشان كده ساعات نلاقي ناس يسيبها الصرع يقولوا ده ملبوس. يعني ايه ملبوس؟ حضرتك القرين وافق ان هذا الجن يدخل يبقى زي مجرى الدم معاك يبهدلك، صفقة بيعملوها مع بعض. وكتير ما بيوافقوش على فكرة. القرين بيحب هو يستفيد بيك، القرين بيغير اما يلاقيك حلو وجميل وناجح. الشيطان يعدكم الفقر. يعني ايه؟ يعني اي حاجة حلوة بتعملها القرين متضايق ومش طايق نفسه، فبيعمل ايه؟ عارفين المثل اللي بيقول ما يحسد المال الا اصحابه؟ لا، ده انتوا فاهمين المثل ده غلط خالص. اكتر حاجة عدو للبني ادم المراية. ليه؟ لانك بتشوف نفسك فيها حلو، ساعات بتتبسط قوي من شكلك، صح؟ القرين بيتضايق خصوصا لما يلاقيك بتتغزل في المراية بجمالك. ايه ده؟ هو انت شايف نفسك حلو؟ انا عايزك تشوف نفسك وحش، عايزها تبقى ليلة سودة عليك. حلو ايه اللي انت بتتكلم فيه ده؟ ساعات تفتح دولابك وفيه هدوم كتير قوي، تقول ايه؟ انا ما عنديش هدوم. مش حضرتك اللي شايف، هو اللي جوه عينك وشايفه بيضايقك. ساعات تلاقي الخير قدامك وشايفه شر، ما بترضاش، انت شايف كل حاجة مش راضي، انا عايز كمان. حضرتك مش انت اللي شايف، هو اللي شايف لك ويوسوس لك، عايز يكرهك في عيشتك. نجاحه انك تبقى فقير، مش فقير مال، فقير صحة وفقير روحانيا وفقير فكريا وفقير في كل حاجة. طب نعمل ايه معاه؟ ايه اللي يضايقه؟ انك تبقى ملتزم. ايه اللي يضايقه؟ انك تذكر ربنا كتير، بتولعه، بتخليه مش على بعضه. ايه ده؟ هو انا قرين لبني ادم ملتزم؟ يا نهار ابيض، اروح فين من بين القرناء؟ اتفشخر ازاي قدامهم؟ الانسان اللي معايا بيعمل الصح؟ لا انا جاي هنا عشان اعلمه الغلط اساسا. طب القرين ده بيخلص امتى؟ اقول لكم على معلومه اول مره تسمعوها. القرين بتاعك بيبقى مكانه فين بعد انتهاء حياتك؟ قدام مقبرتك، قدام قبرك، قدام المكان اللي حضرتك مدفون فيه. يخرب بيتك، ده انت رخم. هو قاعد لك كده، ما هو انت تلزمني، انا بتاعي انا. يلا نتقابل يوم القيامة بقى ونشوف الحق من الباطل. ولكن اعرف ان معاك قرين، اعرف انه بيوسوس لك، اعرف انه بيتمنى لك الشر، اعرف ان عايزك تبقى اسوأ بني ادم في الحياة. يا جماعة القرين ده ما عندوش مبادئ، ما عندوش أخلاق، ما عندوش حاجة خالص. وزيادة على ده القرين قبيح، ما يحبكش دايما مستور، يحبك في اللحظة اللي انت مثلا بتغير فيها هدومك. عشان كده قلنا لما نيجي نغير هدومنا ما نقفش قدام مراية، وكمان نستعيذ ونقول دعاء لبس الهدوم او قلع الهدوم، لان هو ممكن يأذيك في الحالة دي. هو بينقي مواطن الإيذاء ويأذيك فيها، والحالات دي بتبقى أضعف ما يكون بالنسبة لك. عشان كده لازم تعمل اللي قلت لك عليه. ما تيجي تنام بالليل لازم تتغطى، خصوصا لو انت طبعك انك بتنام بهدوم مكشوفة زيادة عن اللزوم او ما بتلبسش هدوم. مفيش حاجة اسمها كده، انت اثناء نومك بتبقى اضعف مما تتخيل، وهم بيستغلوا نقاط ضعفك ايه وانت نايم. لا حول ليك ولا قوة، بتبقى نايم مش دريان ايه اللي بيحصل. ارجوك، هم ليهم دماغ تانية، خلي بالك من قرينك.